سيداتي آنساتي سادتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم نشرة الأخبار. انفجرت خيارة مبطخة صباح هذا اليوم وسط حشد من الفلافل كانوا متجمعين في إحدى الكافتريات للتطوع في صفوف اللفات التابعة للصمون العراقي. قد أسفر الانفجار عن مقتل 4 فلافل وإصابة 2 آخرين بجروح خطيرة، وتم على أثرها نقل الفلافل المصابة إلى مستشفى الطاولة لتلقي العلاج. وفي حادث منفصل قتل طرشي وأصيب آخر بانفجار عنبة ناسفة في حي الزيتون شمال شرق القرنابيط. هذا وقد تم العثور على رؤوس بصل مقطوعة الأوراق وعليها علامات تكشير كانت ملقاة على جانبي الزلاطة في الصحن. انفجر قورة شاي بالقرب من منطقة الصينية، وقد أسفر الانفجار عن كسر 4 استكانات وشرق 3 أصحن وفقدان خاشوقتين، غير أن المشخلة لم يعلم عن حالها فعدت في عداد المفقودين. تظاهر أكثر من 40 رأس بإذنجان على مقتل أحد زعماء حركة الدولمة من قبل السلطات الباجلية. قد أدت المظاهرة إلى إلحاق خسائر فادحة بالبإذنجان وسقوط أكثر من 30 حبة باجلة في جدر المرق الواقع على الشريط الحدودي للطباخ أحمد الصالح العربية، بغداد.